السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم وياكم على Games، مقطع جديد من Clash Royale. طبعا اليوم راح نلعب Clash Royale وراح نفتح هذول الصناديق شوية زينة، لان ما هيك على السريع. الصندوق يعني شباب، بالمناسبة هذول اعضائي بالفيس، اريدكم يعني مصاحبون بالفيس وعندهم Clash Royale، تقريبا هذول كلهم. اريدكم بعد تصاحبون، يعني اريدكم تصيرون فوق 50 هيجي. يلا شباب، يعني اذا انا راح احط طبعا رابط قناة، رابط صفحتي بالفيس بالوصف، اتمنى تصادقوني، اتمنى تصادقوني. طبعا هذا علاوي. هذا زين، حلو حلو. لا ما اريده، ما اريد. اخر اثنين مو حلو. نفتح صندوق الثاني. هذا هسه فتحنا الصندوقين المجانيين. نفتح صندوق الذهبي، 158 ذهب، واحدة لو ما 10، يسوي 10. شوي خلينا نطورهم. سهام كوخ الغول 3، حلو. الثاني حلو حلو. هسه اقدر اطور السهام، بس يعني ماكو لحد الان كل شي ماكو. والله صناديق تعبانة هنا شباب. طبعا شو نفتح؟ نفتح صندوق التاج، او لازم، اعتقد لازم صندوق العملاق، لان بالنسبة لي يطلع الصورة. قلت لكم شباب يطلع اسطوري وفتح الجذع، يعني 3 اساطير شباب، والله ما اصدق. الجذع طلع لي 3 اساطير، والله حلو حلو حلو، والله حلو. مرآة كيف ما فاتحها، حلو بيكا، اقدر اطورها بي، والله حلو. نفس صندوق القبيلة، ان شاء الله بي اسطوري. 1200 ذهب، حلو. اعلان روما 11، مدفع عام 68، كوخ الغول 10، كوخ البربري هم 10، فارس 99، واعصار اقدر اطوره الى ليفل 2. يعني صناديق اقول لك تعبانة ومو تعبانة. حلوة الصناديق، كلش زينة. طلع لي اسطوري بصندوق التاج. صندوق التاج افضل شيء عندي هو صندوق التاج باللعبة، يعني هو ظل يطلع لي اساطير شباب، ما يطلع لي بس يقول وين وديت الاسطوري، وين وديت هذا، ما قلت لكم يعني احسن من هذا، وراهم يجي. يعني طلع الاساطير اثنين من عنده، الماينر هذا والجذع، ما شاء الله عليه. صندوق التاج كلش حلو كلش درجة، بس انا متعود يعني صندوق يعني تجي اسطورية ورا بطاقة ابك، بس ما ادري هذا حظي حلو. يلا شباب وصلنا لنهاية الحلقة، ان شاء الله تعجبكم. فتحنا الصناديق، طلع لنا اسطوري الجذع، يعني شي حلو. يلا شباب وصلنا لنهاية الحلقة، ان شاء الله تعجبكم. لا تنسوا اللايك والاشتراك. مع السلامة.